Bonjour، السلام عليكم حبايبنا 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 في كل مكان. ما شاء الله، نبداو ديما بالاولين. عندكم اماني، امينه، هاي تالي رانا ضعف شويه. رازين رازين، ما شاء الله. كريم كريم، صباح وصباح الخير. نضيفوا لها التالي زهرة البيلسان، مامي حمزاوي، السلام عليكم، صباح الخير. رازين سلام. ناني زيزي، عائشة ميسم، السلام عليكم، سلام، bonjour، ما شاء الله. أم لطفي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباحكم خير من النوفا. في دارك وتفرجي، ما تحيريش روحكم مرة. Donc النظام والقاعدة تاع ال live واش تقول؟ اي وحدة راهي تشوف ال live، اي وحدة راهي تشوف ال live ولا راهي قاعدة تشوف جديد، تبارطاجينا ال live هذا. كي تبارطاجي ال live هذا، تبارطاجيه وطاقي صحاباتها ومنا راح يطلع ال live الان باش ندخلوا في سلعة اخرى ان شاء الله، باش نوريكم سلعة واحدة اخرى. التوصيل مازال ما بديناش. الاخت نور بسمة، صباح الخير. ام احمد، صباح النور. روز la princesse، ام رؤى، صباح الخير عليكم جميع الامهات. صباح الخير احلام. المحل راه في ولاية سطيف. خوتنا جميع وحده راهي تبارطاجي في ال live تكتب لنا بلي راني بارطاجيت وتبارطاجي معاها وخلاص، تكتب لنا بلي راني بارطاجيت باش نكملوا في ال live وتجي live مليح ما شاء الله. ثاني راني جاي حبيبي، سامحوني دقيقة برك. Donc رانا في 85. راهي تبارطاجي لنا بزاف les groupes les groupes les groupes les groupes les groupes، بارطاجينا بزاف les groupes ما شاء الله. كريم راك بقوة، جنان الفردوس ما شاء الله. اللي راهو يبارطاجي ويخرج لنا بلي راهو يبارطاجي ويزيد يكتب لنا، انا ويخرج لي شكون اللي راهو يبارطاجي. سلطان زماني، bravo bravo ما شاء الله. رانا طالعين في ال live، كي تبارطاجونا نقدموا خاوتنا، نتكلوا على ربي، توصل 100 نتكلوا على ربي. Voilà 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 madame 700 هذيك. Donc نبداو ال live تاعنا ما شاء الله. عندكم طاقم الحمام هذا يا لي زين، qualité مليحه ما شاء الله، تزين لك الحمام تاعك. السعر تاعها راهو 190,000، فيها جميع الالوان ما شاء الله. اللون ينسك في خوه، اللون ينسك في خوه. خاوتنا لا راهم يجيو يسقسيو على اللون 190، راهم يجيو يسقسيو على اللون، وهذاك اللون راهو يجي مخلط، ça dépend وزهرك. Voilà باه ما نستيوش على لون واحد. نجيكم هنا تاع طاكوس، عندنا 4 ب 23,000 ما شاء الله، سوما لوكزي وروعه و qualité. نجيو للبريق هذا تاع deux pièces ما شاء الله، سوما لوز اليوم ما شاء الله. Set de table عندنا سعر جديد وفيه تخفيضات روعه اليوم. سعر جديد روعه. set deux tables عندكم ستة بسعر خيالي اليوم ما شاء الله، روعه هاي magnifique. نجيو الكاجا اليوم اللي متوفرة بقوه، السعر 135,000، السعر 135,000. ما تعيش حالك، تمتعي بالسلعه مدام، تمتعي. جماعة اللي راهي تتفرج تبارطاجي لنا باش يطلع عنا ال live خاوتنا، بوريكتو باش يطلع عنا ال live ما شاء الله. كاجا ها يا مدام، عندكم triangle خاوتنا، triangle اللي هضرنا عليه البارح، كاين ال doré وكاين ال argenté وكاين ال noir. هذا هذو trois couleurs، هذو راهم سوما loose promotion. مرحبا بك. porte-chaussures كيما علمتكم البارح، هاي porte-chaussures هذه راهي qualité ما شاء الله، déjà نصها كبيرة وتبع صباح ما شاء الله. الفخار اللي طيب فوق النار خلقوا لها، كاين عندكم حتى البرمة الصغيرة ال moyenne الكبيرة، والسعر تاعهم 70 80 65، كاين حتى تاع 50. عندكم هذو 6 ب50. الطاجين هاو 90,000 وين مدام، هذوك 30,000. عندكم الطابونه هاي deux étages ما شاء الله وروعه ولوزي وكوكاو وكل ما تقولوا 16. هاي قلت لكم ام احمد والله غير مبارطاجي يا اخي باطل، بوريكتي ام احمد قلت لكم هاي باطل partage، ال partage راهو باطل، ال partage راهو باطل. الكرافات هاي زاد دخلت quantité امس تاع البارح اللي صورناها خلاص، زاد دخلت quantité واحدة اخرى اليوم. porte-chaussures 370 qualité مدام تي وتحيري. les pieds تاع الرجلين ما شاء الله، شوفوا كيف راهم خادمين les pieds برك، كيف راهم خادمينهم مدام. ماشي نجيب لك انا porte-chaussures يتكسر لها les pieds تاعها ربعه en doré ثانية. شغل نهار خدمنا ال porte-chaussures مدام شفنا les normes الكل بخدمناها، les petits détails حوسنا عليهم وخدمناهم. هذا باش تعجب الزبونه بالمنتوج برك، هي الغاية الارضاء، هذا ما كان. voilà porte-chaussures راهي كاينه، والفخار اللي خلقو ربي اكل راهو كاين. واش نزيدو نجيكم لهادو، هادو راهم حديد النحاسي ما شاء الله، les perles تاعهم 3 pièces combien 270 270. البلاطو المروح راهو متوفر اليوم، ومن بعد يزيد يدخل ثاني quantité كبيرة ما شاء الله. ال comptoir راهو متوفر بقوة اليوم، هذا بعد الظاهرة ان شاء الله يكون بقوة اليوم. السومه اللوز ما شاء الله. الطابونه 700 زيدي مدام. عندكم المثرد ها تأليف روي تاع النحاس ال porte-gâteau ما شاء الله. عندكم تاع الشجرة الثانية وداخل اليوم بقوة ما شاء الله. هذه التفاحة السحرية ما شاء الله، les perles ما شاء الله تحطيها هكا مدام. لوز 20. الكوكوطة التركية هاي بقوة، la marque بونيرا. كاجا 135. وهذه تاع deux zones راهي كاينه ثاني متوفرة deux zones. السلام ورحمة الله، فيها plusieurs couleurs. voilà غادي تركب منه ما شاء الله ال prix لوز. وعندنا كوكوطا بو ماكس اليوم ما يدخلت لكم، بعد نطرح لكم كلشي ب les prix ما شاء الله. هذا المثرد تبي ديريه bonbonnière ولا تاع les fruits روعه ثاني ما شاء الله. هذيك ميمتي 40 والصغيرة 25. كاينه لوف هذه من بعد نبارطاجيوها معكم ان شاء الله. سيراميك روعه qualité ما شاء الله روعه. عندنا المثرد هذا 80,000 وهذا 85,000 ما شاء الله روعه. وعندنا البريق على دخل. بقوة en céramique جميع الانواع. تيوتحيري مدام. عندكم مثرد هذا وتخليهم بعد نبارطاجيو معكم ما شاء الله. 3 pièces، هذا حاجة انيقه جدا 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 جدا. جماعة اللي راه يتفرج في ال live تبارطاجينا s'il vous plaît. موضوعيه. مدام 190. عندكم service à table هذا 1490 الف حوتنا، وكاينه quantité. مرحبا بكم. 1,040,000، 24 pièces. voilà حاجة روعة. نجيكم البريق تاع الشاي، البريق تاع الشاي خاوتنا. الجماعة كاين السومة تاعو لوز. مرحبا بكم. او يتقطع parce que يعيطونا في، سامحيني نمشي parce que يعيطونا برك في ال live. وينه هذاك 20؟ نجيكم من هاد تاع coton. voilà خاوتنا متوفرة بسعر 15000 4. المثار اللي نعطيكم امبارح ما شاء الله حجم كبير، وكاين حجم متوسط، هاي qualité وسومه ما شاء الله. نلتقي في live قادم ان شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا.